الناس. انزلي يا أميرة. اميره، انا نازله نازله والله. You نازلة. are a queen. انا بعرف انزل لحالي وراح انزل، انه انا شجاعه، انا شجاعه. أنا موهوبة. انا موهوبه، انا شجاعه، انا موهوب، انا شجاعه. قولوها سبع خطرات الصباح، سبع خطرات في الليل. يلا. اسمح لنا ولا غضني العود. عايزة مساعدة؟ لا، مش عايزه مساعدة يا اختي، ده انا قادرة على شقايه. كده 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 بنزل اهو. والله حتى حنطوره مش تعالي خليها. قول لي، بياخدوا لي حقيبتي دي راس مالي، فيها كل حاجه. لك هما كاين تسع اهرامات. هو في ست ملوك، ست زوجات ملوك. ست زوجات ملوك وهما ثلاث ملوك. هم ثلاث ملوك. اه شفتي، ما كاين اللي الناس ما على بالهمش، كاين تسع اهرامات، يعني كاين ثلاثة الكبارين نعرفوهم كامل، وكاين واحد اخرين كيما هادوما زوجات الملوك. هم ديك هادو كاع قبور. على بالكم الاهرامات c'est des temples، voilà، normalement ça se dit comme ça، قبور تاع الملوك والزوجات تاعهم دايرين بهم، وكانوا بكري فيهم الذهب كانوا هما الحضارة المصرية يامنوا باللي كاين حياة بعد الموت، كي يموتوا يعاودوا يتحياو، تما يدفنوا معاهم ذهبهم، صوالحهم، قشهم، كلشي يدفنوا معاهم في القبر اللي هو اهرامات. والناس والملوك الاغنياء هكذا يحنطوهم تحنيط، عملية التحنيط بالي، parce que ما يامنوا بيعاودوا يولوا في ال corps تاعهم هذا المادي، احنا ندفنوه وكذا وكذا، هما يحنطوا روحهم. يعني مش كاع الناس قدرت afford it، مكلفة التحناط هذاك بكري، شغل غير الناس اللي ملوك، امراء وكذا يحنطوا روحهم، parce que يامنوا بلي هذاك ال corps يعاودوا يولوا فيه. Voilà، c'est pour ça يحنطوا روحهم. Let me take a picture for you guys. You look so beautiful, I swear. شوفوا رومي كيفاش تصور، عندها télécommande، عندها trépied، تحب حتى وحده يصورها، تصور روحها وحدها. ها تصوري، هاي راه télécommande في يدها، شفتوها؟ نوريها لكم، هاكم الاسرار تاع رومي على اللاطو. عندها télécommande هاي في يدها، من شفتوها؟ هاي جايبتها وراهي تصورها، ال trépied تاعها. كملتي؟ قريب. Outfit check مع احلى منظر. عمرك نحس روحي بهادو تاع رومي، هاي نحس هادوك. شوفوا الميكي تاع الدورادو، اذا تعرفوا ميكي تاع الدورادو، اذا تعرفوا الفيلم تاع الدورادو، انا وياكم نقدروا نتفاهموا très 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 bien. راني كيما الفيلم تاع الدورادو، هادو ماش تفهم الدورادو. Voilà، this is the outfit، white outfit، black. جايب بلايغ القاهرة parce que ما bref، صاكي علقتو الذهبي تاع رومي. زي ما انا قلت لك. Su questa piazza perché il مش الدرجة كلنا. وابو الهول هنا، استناو نشوف. بدلت بزاف القاهرة من هذا فجيت انا، يعني كل عام نجي لمصر، بصح مانيش عندي 7 سنين ما جيتش القاهرة. هنا نديرها passage برك. هاد المرة كي رومي ما جاتش، كنا قاعدين، قالت لي عباك بلي رحت انا رحت الاهرامات، قلت لها وشان فمشي. Voilà، donc جينا هنا، حكيت لها القصه، فهمتها شكون ابو الهول وكذا، لانه انا انا الحضارة المصرية عشق عشق عشقي عشقي. ماشي في القهوة دي الله. It's not good. واش ندير؟ على اي جنب. ايوه. ننزل ناكل بطاطا. ما تغنيش تاني يا احمد، ما تغنيش يا تاني. باشا، ده انا هقدم في Voice Kids اللي انت ما تعرفوش. يلا يا باشا، يلا عشان انت راح يلا. تضرب. يلا. مش تعالى. لا، ما بدنا اقدرش نخليه ما يقعد. اقدرش اضربه. لا، ما نضربوش. تعالى يا احمد محمد محمود. عايز تقعد كده ماشي، عايز تقعد معاهم فوق؟ عايز تقعد معانا؟ زي الفل. Okay. انا انا موهوب، انا شجاع. انا موهوب، انا شجاع. يلا، انا عايزه مساعده.